من انستغرام اليوتيوب. خصني الانرجي، خصني شي حاجه اللي الوغ غندخل في لا فيديو نيشان، حيت داكشي ديال واش لا فامي فينا لي فان، واش العائله، داكشي باقي ما كنعرفش ليه. دونك غادي ندخل في لا فيديو ديريكت. قبل ما نبدا لا فيديو، اللي ما كيعرفنيش سميتي حمزه. شي وحدين الله يهديهم تيعيطوا لي طونيو، ما عرفتش علاش، مي اللي ترتاح فيها نتايا. بغيتي تقول لي طونيو قول لي طونيو، بغيتي تقول لي حمزه قول لي حمزه، ما عنديش مشكل. كندير لا فوتوغرافي من هاد الجهه اي لا فيديوغرافي من هاد الجهه هادي. درت هاد لاشين يوتيوب كوم سا اون بو بارطاجي اي حاجه كتوقع في لا في كوتيديان ديال شي فيلم ميكر، دي برودوي اللي غادي نحلوهم ان شاء الله كاملين، et des astuces, des techniques inchallah ديال المونتاج، des techniques ديال الفوتوغرافي. جي ديجا كومونسي واحد لا سيري في انستغرام. بالنسبه للناس اللي ما عنديش في انستغرام ديالي مكتوب هنايا، دخلوا شوفوا ديك لا سيري. الناس اللي بغاو يتعلموا لا فوتوغرافي سيرتو بالتليفون، ولا ميم بغا يكون دي كور افونسي شويه بلي زاباراي فوتو ولا بلي كاميرا. اي ميم على بزاف ديال الحوايج اللي خاص اي واحد باسوني بهادشي خص يكون عارفهم وخص يكون كيطبقهم في حياته. انا ماشي شي انسان اللي بروفيسيونيل، مي داكشي اللي تعلمته في هاد 3 سنين تقريبا كنبارطاجيه مع الدراري اللي في انستغرام. دونك الشباب، الفيديو ديال اليوم سي فيديو ديال الانبوكسينغ. كنديروا بزاف ديال الانبوكسينغ، وسيرتو في هاد لا بيريود اللي جايه غادي يكونوا بزاف ديال لي فيديو. علاش؟ حيت شي اون تران دو بريباري واحد ورك سبيس ولا واحد السيت اب فين نبقى نخدم، فين نبقى نصور. بيان سور اول حاجه بديت بها هو كرسي، حيت خصني فين نجلس. وخصني علاش نجلس؟ غيزون دو بلوس، انا واحد الانسان اللي تبارك الله ما شاء الله 190 متر. اي واحد طويل عنده مشكل ديال الدار. دونك ما خصنيش شي كرسي اللي عادي اللي غادي يمحني في داري. اي بيان سور ما خصنيش شي حاجه اللي محنيه بزاف، حيت ما خصني نبقى ندير بحال هكا نهار كامل. غيزون دو بلوس مع هاد الكونفينمون دابا خدام من الدار، دونك كندوز نهار كامل وانا جالس في واحد الكرسي. ها هو هذا غنوريه لكم. بون سي با مال، مي بدا كيقدم شويه. بدات هذيك العماره كتفرست اي ابخي قصير الكرسي، دونك غادي يكرفسني في داري. اي لو شوا طاح على واحد الكرسي ديال الجيمنج. غادي اول مره غادي نشري انا كرسي ديال الجيمنج، اول مره غادي ندير ليه انبوكسينغ. دونك غادي نحلوه دابا، غادي نشوفوا شنو فيه لي زيليمون، كيفاش كيتركب. اي بيان سور الناس لي زانتيريسي حتى هما يقدروا ياخذوا ابخي الا بغاو. اي جو ليس توت لي زانفورماسيون منين خديتو، من عند من خديتو في الديسكريبسيون. الوغ هذا الفيديو ماشي سبونسوريزي، هادشي شريتو فلوسي. دونك عجبتني شي حاجه ولا ما عجبتني شي حاجه نقدروا نقولوها بلا حتى شي دافع ديال الخوف. بغيت نوريكم دابا شوف الكرتونه ديالو كبيره بزاف، فيه 22 كيلو. دونك كانت صعيب عليا باش نطلعو في الدروج، كانت صعيب عليا باش ندخلو للبيت. دابا ما عرفتش كيفاش غادي نوريه لكم. بسم الله على بركه الله، نبدا سعاده جديده.
الله الله مبقاتش عندي لا فورس. صورت الفيديو الاول، صورت الفيديو الثاني، صورت الفيديو الثالث. Alors donc parlons un petit peu le prix. Le prix 2450 درهم. 2450 درهم في الكرسي كومبلي، يعني ماشي هادو كتزيد تخلص عليهم ولا شي حاجه. ابري كتفاهم مع السيد في ليفريزون، سوا كتمشي تاخدو نتا ولا كيصيفط لك شي واحد. سيتي رابيد. خديتو الخميس بالليل وصلني الجمعه الصباح، دونك خلصت تقريبا شي 100 درهم ديال ليفريزون. وصلني الجمعه الصباح. سا ديبون نتا فين ساكن، سا ديبون المدينه اللي نتا فيها. دونك بوزنيقه كازا ما كايناش لا ديستونس بزاف. الا كنتي في شي مدينه اخرى با بيان سور غادي تعطر عليك شويه، واحد يوم ولا 3 ايام، مي صراحه يستاهل لو بري ديالو. اللي ما عجبنيش فيه هو المونتاج ديالو صعيب، دونك خاصك واحد جوج ولا 3 الناس. سينو راه السيد كيتكلف انه كيقول لك واش بغيتي نمونطي ونصيفطو لك مونطي ولا بغيتي نتايا تمونطيها راسك. دونك تيصيفطو ليا كيف ما هو، انا غادي نخدم، انا غادي نديباني راسي وغادي نمونطيها راسي. توكلت على الله وكوميم عيط ليه. دونك بقى معايا الدري جوانيابل في التليفون، كنسولو كيجاوبني، كيعيط ليا كنعيط ليه. راه غادي تشوفوا شي لقطات في التايم لابس انني كنت كنهز التليفون، راه كنت كنهضر مع السيد. دونك ميمسي بالليل الكلب كينبح، سمعوا ليا، كاينه لا غارونتي ديال انك لقيتي فيه شي حاجه ماشي هي، لقيتي شي حاجه مهرسه، شي حاجه ماشي في بلاصه ولا شي حاجه ناقصه، كتعيط ليه كيتكلف، سواء كيصيفط داكشي اللي ناقص ولا كيقدر يبدل لك كاع الكرسي. توت لي زانفورماسيون ديال السيد غادي نخليهم لكم في الديسكريبسيون. دخلوا شوفوا لي موديل اللي عنده، اللي بغى يشري شي حاجه ما كاين حتى شي مشكل، راه كيدير شوفوا لي موديل اللي عنده. اي بخير تقدر تهضر معاه في واتساب ولا تقدر ولا تعيط ليه وارونجي معاك. عنده 3 موديل ديال هاد لا مارك هادي ايروكول. عنده هذا، عنده واحد في بلاصه الزرق كاين الاحمر، وعنده واحد فيه الكحل بزاف. سي با لو ميم موديل. دونك عنده 3 وانا عجبني هذا. بيناتنا راه كاع بحال. نوريكم عن قرب كيف ما كنشوف انايا باش تشوفوا حتى نتوما الكرسي مزيان. الوغ كومونسون باغ هاد سي بحال الكوير ولا واش كوير بصح. هذا شوف مي مريح بزاف، دونك فيه لو كونفور. هاد الزرق حتى هو كوير، كان كوير حتى لهنايا. هاد السماطي الاستيك، هادي حتى هي ديال الكرسان ديال الظهر حتى هي مزيانه. دونك هاد الثوب المشكل ديالو هو الوسخ. باغ اكزومبل الا كنتي كتاكل خويتي عليه شي حاجه صعيب انه يتنقى، خاصك دير لافاج وخاصك المهم خاصك بزاف ديال الحوايج. لي كودوار اون بلاستيك تقدر تطلعهم وتنقطهم. كاين هاد حكا باقي ما جربتش لكم هاد الرويد وهاد لاباز ديال الحديد. دونك ها هو الكرسي من اللور، فيه واحد الدريبه صغيره نوريها لكم. واش انا اللي قصو الترونسوار ولا كان بحال هكا ما عرفتش الصراحه، ماشي مشكل. دونك بقى لي حاجه غادي نوريها لكم. دونك كيف ما شفتوا كيقدر يتحنى، جو بونس باقي يقدر يتحنى اكثر. دونك فوالا هذا هو البلافون ديالو، مي فو فيغ اتونسيون. تقدر طيح الا زدتي وركتي بزاف، تقدر طيح ولا شي. غنجرب الا طحت ما تضحكوش عليا. لا ما كنطيح والو، انا ما شادش برجلي. انا نضر عندكم كاع فوالا. دونك تقدر الا عييتي تقدر ترجع الكرسي للور، ما كاين حتى شي مشكل. كاين انبوكسينغ جاي السيمانه الجايه ان شاء الله، حتى هو شي حاجه اللي كبيره. صراحه الفيديو خصو يوصل ل 1000 فيو لو مينيموم، حيت تكرفست عليه بزاف. دونك الا عجبتكم لا فيديو ولا كتعرف شي واحد انتريسي بشي ديال بشي حاجه بحال هكا، نيزيتي با انك تبارطاجي مع لا فيديو. ماكس دو لايك، لي كومونتير شنو اللي ما عجبكمش فيه ولا شنو اللي بان لكم كان يقدر يكون احسن، ولا كتعرفوا دي مارك اللي هما احسن ديال هاد الكراسي ديال الجيمنج، خليهم لي في لي كومونتير. الا عجبك هادشي ابري لا سيمين بروشين كاين نوترو انبوكسينغ اللي هو كبير بزاف. جو سي با واش غادي نتكرفسوا معاه ولا لا،
مي بليس او موان داكشي سي الدومين ديالي ديال لا فوتوغرافي، دونك غادي نزرب عليه دغيا. الا كنتو فريمون بغيتو تشوفوا فيديوهات اكثر فما تنساوش ابوناوكم سيوصل لكم الجديد. اي ماكس تو لايك، ماكس تو لايك، لايك دو ماكس، ماكس تو لايك. بون تصبحوا على خير، باي باي. دابا نبقى ندير هاد العيب. بسلامة. This is the voice.